السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي الكرام في واحد الحصه اللي غنديرها ان شاء الله ديال الفيزياء. اذا هنا غنتكلم على واحد الدرس اللي هو تقريبا اخر درس عندكم في هذه الدوره اللي هو لا بويسونس الكتريك. علاش انا مشيت بالضبط لهذا الدرس هذا؟ لان الاغلبيه ديال التلاميذ مازال ما دوزوش الفرض الاخير، وبالتالي الا شافوا هذه الحصه هذه ربما غيستافدوا من هذا لا سيونس وبالتالي غيجيبوا مزيان. اذا هذه سيونس نيميرو 1. دونك كما شفتوا هنا العنوان لا بويسونس الكتريك. اذا شنو هي لا بويسونس الكتريك؟ شنو هي لا فورمول ديالها او بيان ليكسبرسيون ديالها؟ عندي بي ايغالا يو فوا اي. دونك هذه هي العلاقه اللي غنستعمل، وممكن نديرها سو فورم ديال واحد مثلا تريونغل باش تعقلوا عليها. عندي بي وهنا يو وهنا اي. الوغ بي كتساوي يو فوا اي. الا بغيت انا يو اشنو غتساوي لنا يو؟ يو كتساوي هادي على هادي، دونك بي على اي. وإلا بغيت اي كتساوي هي بي سور يو. فوالا. دونك انت كنستعمل الاولى هادي، كنستعمل هادي الا عندي يو وعندي اي وقال لي يحسب بي، وانت كنستعمل هادي الا عندي بي عندي اي قال لي يحسب يو، وانت كنستعمل هادي الا عندي بي وعندي يو وبغيت نحسب اي. الوغ دابا غنتكلم شنو هي بي وشنو هي يو وشنو هي اي. الوغ بي كتسمى بي كتسمى بويسونس الكتريك. الوحده ديالها اون وات. الوحده هي الوات. فوالا. دونك هذه بالنسبه لا بويسونس الكتريك. وعندي يو. يو اش كتسمى؟ كتسمى طونسيون الكتريك. الوحده ديالها اون فولت. دونك الوحده ديال الطونسيون هي فولت في. واخيرا دونك هذه بي، وعندي اي كتسمى انتونسيتي الكتريك. هذا ما كنكملش غير باش يكفاني ليسباس. دونك اون امبير. الوحده لونيتي هي ا. اي فوالا. دونك نعاود، عندنا بي كتساوي يو في اي. بي هي لا بويسونس الكتريك واليونيتي ديالها هي الوات. بالنسبه ليو كتسمى طونسيون الكتريك، اليونيتي ديالها هي فولت. وبالنسبه لاي كتسمى انتونسيتي الكتريك، اليونيتي ديالها امبير. مزيان. دابا غنعطيكم بعض الوحدات اللي كنستعملوها. عندي 1 كيلووات ايغالا 1000 وات. وعندي 1 امبير ايغالا 1000 ملي امبير. سيتادير كو الا بغيت نمشي من الكيلووات للوات on divise par ou bien on multiplie par 1000. الا بغيت نمشي للكيلووات للوات سيتادير 1 كيلووات ايغالا 1000 وات. وإلا بغيت نمشي من الوات للكيلووات سي لو كونترير، هي كنديفيزي بار 1000، كنقسم على 1000. لا ميم شوز هنا، الا بغيت نمشي من امبير لميلي امبير كنضرب فوا 1000. وإلا بغيت نمشي من ميلي امبير لامبير كنقسم على 1000. فوالا. هادو قواعد اساسيه اللي خاصكم تعرفوهم في البدايه ديال هذا الدرس. نمشيو نديرو واحد لابليكاسيون نيميرو 1. الوغ هنايا عندنا واحد لابليكاسيون دو لامب L1 et L2 portent les indications. بالنسبه ل L1 c'est-à-dire la lampe 1 L1 220 volts 45 watts. وبالنسبه ل L2 220 volts و 0,45 ampères. La première question donnez la signification de chaque indication. هذا السؤال غالبا تيكون عندكم في الفرض وتيكون عندكم في ليكزامان. اذا هذه بالنسبه لا بروميير كيستيون. اش كيعني لي سينيفيكاسيون دو شاك انديكاسيون؟ انا نعطيكم واحد اكزومبل. دابا الا شريتي بولا كتلقى فيها شي كتبه مكتوبه فيها تقريبا 220
20 فولت غالبا، وكتلقى فيه اما 60 واط و 60 واط او بيان 75 او بيان 100 واط او بيان 9 واط انسي دو سويت. ومثلا خديتي واحد الجهاز كهربائي معين، خديتي التلفازه مثلا كتلقى فيها واحد لابلاك اللور مكتوب فيها بعض لي زانديكاسيون، والثلاجه اي جهاز كهربائي تقريبا كتلقى فيه واحد لابلاك مكتوبه فيها بعض لي زانديكاسيون. دونك توت اباراي الكتريك porte une plaque signalétique portant quelques indications qui représentent les caractéristiques nominales de l'appareil. C'est-à-dire إلا خديتي مثلا واحد المصباح، يعني واحد البولة مكتوبة فيها 220 فولت وفيها 45 واط، c'est-à-dire هادو هما لي نورم باش غتخدم بشكل عادي. مثلا فيها 220 فولت، إلا جيتي عطيتيها مثلا 12 فولت ما غاديش تشعل اصلا، يعني هي خاصها 220 فولت. عطيتيها مثلا 500 فولت، عطيتيها اكثر من القياس ديالها غتحرق، يعني الى اخره. دونك اي جهاز معين، اي جهاز كهربائي يعني عنده لي نورم باش كيخدم، يعني خاصنا نحترموا هذوك لي نورم. داكشي باش ضروري خاصنا نقراو ديما لا بلاك ديال ديال الاجهزه الكهربائيه. الور ou bien les appareils électriques. بالنسبه لا سينيفيكاسيون دو شاك انديكاسيون غنتكلم على اشنو هي هاد 220 فولت اللي كاينه هنا وكاينه هنايا. اشنو هي اصلا؟ هنا عندي وحده الفولت. وشنو هي الفولت؟ الوحده ديالاش ديال او. وشنو هي اي؟ لا طونسيون. دونك 220 هي لا طونسيون كتسمى نومينال. نومينال يعني ديالها نومينال، لا طونسيون نومينال. ركزوا على هذا المصطلح، راه هو المفتاح ديال هو الجواب. لا طونسيون نومينال دو لا لامب. اش من لامب؟ واش L1 ولا L2؟ دو لا لامب كاينه في L1 220 فولت وكاينه في L2 220 فولت، سيتادير ديالهم بجوج، لا لامب L1 اي L2. فوالا. دونك 220 فولت هي لا طونسيون نومينال دو لا لامب L1 اي L2. نمشيو لانديكاسيون الثاني. عندي 45 واط. 45 واط. الا شفتو هنا الواط الوحده ديالاش؟ الواط هي الوحده ديال بي. وشنو هي بي؟ هي لا بويسونس. دونك 45 واط هي لا بويسونس نومينال دو ديال من 45. عندي هنا 45 هنا ما عنديش، يعني 45 واط دو لا لامب L1. فوالا. اشنو بقى لنا؟ دونك تكلمنا على 220 فولت، تكلمنا على 45 واط، بقات ليا 0.45 امبير. 0.45 امبير باردون امبير. هنا لامبير الوحده ديالاش؟ ديال اي. وشنو هي اي؟ انتونسيتي، سيتادير l'intensité nominale de la lampe. Donc 0.45 ampères هي l'intensité nominale ديال L2 ديال la lampe L2. Et voilà la réponse de la première question. كما قلت لكم هذا المصطلح راه هو الجواب، وغالبا هذا كيتعطاكم في الفرض وغالبا تيكون في ليكزامان، ولكن النسبه الكبيره كيتعطى في الفرض في لي كونترول. دونك هذه بالنسبه لا بروميير كيستيون. غندوزو دابا لا دوزيام كيستيون. الوغ بالنسبه لا دوزيام كيستيون كما كتلاحظوا هنايا بالنسبه ل L1 عندي 220 فولت وعندي 45 واط. اشنو هي الحاجه اللي خاصنا هنايا؟ عندي الفولت في لونيتي وعندي الواط في لونيتي. عندي هاد الجوج. اشنو خاصني واحد لونيتي اللي هي سيتادير امبير. ديالاش؟ ديال لانتونسيتي. هذا هو السؤال. كالكولي لانتونسيتي الكتريك دو لا لامب L1. كما كتعرفوا في الفيزياء كتكتب العلاقه عليها نقطه، لابليكاسيون نيميريك عليها نقطه، ولينيتي عليها نقطه. يعني خاصكم تحترموا هاد ثلاثه د الحوايج. دونك اول حاجه العلاقه، ثانيا التطبيق العددي، ثالثا الوحده. دونك اشنو هي العلاقه اللي غنستعمل؟
ou bien la formule اللي غنستعمل هذه. On a P égale à U fois I. Donc أنا باغي ما بغيتش أنا P، ما بغيتش I U، بغيت I et égale à ها هي قلنا I égale à P sur U. P sur U. ومن بعد كنعوض I égale à شحال كتساوي P؟ P هي هذه 45 واط، ها هي الواط P l'unité ديال P، إذا هي 45 sur quoi U هي 220. دونك هذه l'unité ديالها هي الواط على الفولت. دونك l'application numérique دونك E égale 0,2 تقريبا، كاين هنا فيرغول 0 كاين لي نومبر ولكن تقريبا 0,2 ولينيتي الا درتو بحال هكا راه عندكم الجواب ناقص، خاصكم ديروا لينيتي ديال انتونسيتي. l'intensité هي امبير. Et voilà la réponse concernant cette question là. Passons à la question numéro 3. بالنسبة la troisième question, calculer la puissance électrique de la lampe L2. هاهي la lampe L2، عندي هنايا لا طونسيون وعندي هنايا لانتونسيتي. اشنو خاصنا؟ خاصنا لا بويسونس. واشنو هو الرمز ديال لا بويسونس؟ هي بي. غنخدموا بهاد العلاقه هادي. اون بي ايغال يو فوا اي، هادي علاقه ومن بعد كنعوض. الور بي ايغال يو ايغال كومبيان؟ يو هي هادي ديال ال 2 هي 220 فولت فوا اي لانتونسيتي شحال؟ 0,45. وبالتطبيق العددي اون utilisant لا ماشين كالكولاتريس غنلقى هي 79 ولينيتي هي الواط. اي فوالا لا ريبونس ديال لا بويسونس. نشوفوا ربما اخر سؤال بالنسبه للكاتريام كيستيون. كيل لامب éclaire plus، يعني جيستيفي فوتر ريبونس. غتقول لنا علاش، يعني اشنو هي. عندي هنا جوج ديال المصابيح L1 و L2. هاد لي لامب لي دو لامب كاينه وحده غتكون مجهده على الاخرى في ليكليراج. دونك اشنو هي اللي عندها ليكليراج اكثر باش نعرفوا شكون اللي عندها اللي كتضوي مزيان، يعني ليكليراج مزيان. غنقارنوا لي دو بويسونس ديالهم. شحال لا بويسونس ديال L1؟ عندها لا بويسونس هي 45 واط. وشحال لا بويسونس ديال L2؟ هنايا لا بويسونس ديال L2 شحال لقينا فيها 99 واط. اذا هنا 45 وهنا 99. اذا جو بونس بان، ماشي جو بونس وانما سيغ سيغتان بان هاد لا لامب 2 هي اللي عندها اضاءه وبيان ليكليراج اكثر من L1. دونك اشنو كنكتب في الجمله؟ on a la puissance ديال la lampe 2 supérieure à la puissance ديال la lampe L1. دونك اشنو غنقولوا؟ la lampe L2 donc la lampe L2 éclaire donc la lampe L2 éclaire plus que la lampe L1. Voilà. بالنسبة لهاد la réponse ديال la quatrième question. Alors نمروا دابا l'application numéro 2. Un sèche-cheveux ou séchoir porte les indications de kilowatt 220 volts. إذا عندنا واحد séchoir ولا كيتسمى sèche-cheveux فيه مكتوب فيه les indications 2 كيلووات ومكتوبه فيه 220 فولت. لا بروميير كيستيون كيما قلت لكم غالبا كطرح في ليكزامان وفي لي كونترول. دوني لا سيغنيفيكاسيون فيزيك دو شاك انديكاسيون. اش كتعني هادي واش كتعني هادي؟ نبداو ب 2 كيلووات. 2 كيلووات كيما قلت لكم هنايا الوات او بيان الكيلووات هي لونيتي ديال لا بويسونس. دونك غنسميوها هي لا بويسونس nominale de sèche-cheveux.
cheveux. Voilà. بقات ليا l'indication الثانية c'est-à-dire 220 volts. V ou bien le volt هي l'unité ديال la tension. Donc la tension nominale de sèche-cheveux. Voilà pour les significations physiques de sèche-cheveux. نمروا la deuxième question. في نظركم هنايا هاد لي زانديكاسيون هما اللي عندي على السيش-شوفو. اشنو اللي خاصنا هنايا؟ عندنا لا بويسونس وعندنا لا طونسيون. اشنو خاصنا لانتونسيتي. هي لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون هي هادي. دونك كالكولي l'intensité de sèche-cheveux. L'intensité c'est-à-dire بغينا اي. ها هي اي في هاد التريونغل اي. دونك اي اشنو كتساوي؟ هي بي سور يو. من الاحسن نبداو بهادي. اون la formule P égale à U fois I. Alors, بغينا حنا intensité c'est-à-dire I égale à P sur U. كاين اللي كيتلف هنايا واش لا ديفيزيون واش هادي على هادي و بيان U على P. ها هي ديما تريونغل كيسهل عليكم يعني العملية. دونك I كتساوي هادي على هادي. دونك I égale دابا غنعوضو I égale شحال كتساوي P. اتونسيون هنا ردوا البال. بي عندي شحال 2 كيلووات. ما خصنيش نخدم بالكيلووات، خاصني نخدم بالوات. سيتادير هاد الكيلووات خاصني نحولها للوات. باش نحول من الكيلووات للوات كنضربو في 1000 كما قلت لكم قبيله. دونك 2 فوا 1000 هي 2000. 2000 خاص تكون لونيتي بالوات ماشي بالكيلووات. سور يو هي شحال 220. غنحيدها الزيرو مع الزيرو غتبقى لنا اي ايكالا 200 سور 22. غناخدو آلة حاسبة وغنحسبو هادي. دونك غتعطيني 9,09. دونك 2 chiffres après la virgule. الله يجعل البركة. دونك l'unité هي ampère. Et voilà la réponse ديال هاد l'application numéro 2. دونك غنكتفيو بهذا القدر بالنسبة لهاد لا سيونس نيميرو 1 concernant la leçon ديال la puissance électrique. دونك من بعد غنديرو واحد لا سيونس نيميرو 2 غنافونسيو شوية في لو كور en appliquant les formules ديال هاد الكور à travers les applications ou bien les exercices. Donc, as we say every day, see you next time, inshallah.